ما ارجع من دوامي اتوجه مباشرة لغرفة المشغل. مثل ما تشوفون اني ما مسوية بيها ديكور، بس هاي اكثر غرفة بالبيت اني احبها وقريبة على قلبي. هنا اجوي مجهزاتي، طبعا احنا دائما نساعد اني والمجهزات في حال ما لحقنا، صح نبلش كلش من وقت ونكمل يعني تقريبا بال11 او بال10 بالليل، بس اني ابد ما اعوفهم، اظل اني وياهم اجهز الطلبات الكبيرة، اصور وهم اجرد وياهم او اشرف يعني نهاية الشغل. صراحة vlog اليوم هو جزء من يومي، يعني مو يوم كامل، وهذا كله ما تتصورون حجم التعب، حجم التركيز، الايد مجرحة، الايد مشققة من اللواصق والكليبسات وهاي الامور. هاي كلش بالليل من نطلع الطلبات ابدي اني افتح وارجع الرواجع لمكانهم، ابدي امسح، ابدي اكنس، ابدي اعزل، بنفس الوقت اجرد في حال كانت اكو شغلات ناقصة افتح من الكراتين واخلي. وهنا كنت جايبت لكم هدايا من رأس السنة، لا ما شاء الله من صورنا لكم اياها وطلباتكم زادت يعني فوق 500 طلب احنا دنطلع باليوم، الف الحمد لله والشكر. حبيت يكون نهاية يومي ازين المشغل مالتي برأس السنة بهاي الشجرة البسيطة حتى ما تضوج الغرفة او ما تسوي ازدحام، شوية حتى افرح يجون المجهزات يشوفوه. هنا بالاخير كل شيء نظيف، كل شيء تمام، يا دوب اروح التفت للبيت شوية، اشوف جوليا، اشوف ابوها، اكمل شغلي بالبيت الباقي، بعدين ارجع اكمل تصوير المنتجات يوميا. فوق ما اني يعني صاحبة محتوى، صاحبة اعلانات، هم عندي شغل، هم عندي تنظيف، هم عندي بيت. فلا تنسون العروض مال هذا الشهر وتابعوني في حال كنتم متابعيني.